لا فامي مولياتي ديليس كي دايرين بخير لاباس عليكم هانيين نتمنى تكونوا كاملين بكم بخير. نتمنى لا فيديو ديال سان فالونتان ديال لا سوربريز اللي دار دريس يكون عجبكم. نتمنى تكون ايامكم كلها محبه ويخليكم بعضياتكم ويخلي لكم العائلات ديالكم والناس كاملين اللي كتبغيو. اليوم ان شاء الله كيف ما كنت قلت لكم ولا شرحت لكم في لا فيديو غادي ندير ان سوربريز للمتتبعه ديالي وواحد جوج الناس اخرين. غادي ندير لهم ان بتي جيست ان بتي غاتو مع كيلكو بسكوي مع دي فريز. المهم لي فريز ما عرفتش مازال واش غنديرهم ولا لا. المهم غندير اون بتيت سوربريز اون بتيت بواط اللي فيها ان غاتو. المهم غيكون داكشي اون تيم ديال سان فالونتان. بقاو معايا بفاصون هانتوما فوالا هي الروينه اللي كاينه غادي تعاونني نهيله وغادي نصايبوا داكشي وغادي غتشوفونا شنو كنديروا كيفاش كنخدم وملي كتكون عندي باغ اكزومبل شي كوموند ولا شي حاجه. فاصون بقاو معايا اي حاجه مهمه ولا فيها الشرح غادي نشرحها لكم. الوغ لا فامي دابا نهيله غادي تصايب ليا لي جينواز وانا غادي نصايب لا غاناش. غنعطيكم اون غاناش اللي غادي نصايب بها. نورمالمون غندير دي بتي لاير كيك. لاير كيك هو واحد لو غاتو اللي كيجي شويه عالي. المهم كتكون فيه لا جينواز و واحد الحشوه لداخل بلس واحد الكاناش تاع التغليف اللي غادي نعطيها لكم دابا. غندير شوكولا بلون باش نبقى نلعب على لي كولور. فين هو فوالا هذا كيدير 30 درهم ديال اكبل هو اللي غادي ندير به لا كوفرتور وغادي نعطيكم لا ريسيت تاع الكاناش باش غنصايبو دابا. الوغ لا فامي الكاناش اللي غادي نغلف بها الكاطو ديالي وغيجي محدد من برا عندي هنا حيتاش نورمالمون غندير 3 ديال لي كاطو. دونك كتاخذوا العبار ديال الشوكولا. انا وريتكم خديت غير شوكولا اكبل. هنا كيلو وهنا نص سيترو. ملي كتبغيو تصايبوا اون غاناش ديال شوكولا بلون ماشي بحال ماشي بحال شوكولا نوار وماشي بحال شوكولا ولي. شوكولا بلون كتاخذوا عبار ونص عبار كريم عبار شوكولات نص عبار كريم. انا غادي هادي غادي نغليها وهادي غنديرها في باماري. هذا غادي نحاول انني نقرضو شويه وغادي نديرو شويه في باماري ماشي حتى يذوب كامل. المهم غير يبدا يذوب على ما غلات ليا لا كريم باش نخويها فوق منه وديك الساعه غادي نخليهم يبردوا. الوقت اللي بغيتهم غادي نخدم بهم الكاطو ديالي. لا جينواز الاولى وجدات فوالا ها هو هذه لا كريم غليتها غنزيد عليها الشوكولا باش نكمل الذوبان ديالو. لا كريم صافي وكتبقاو تخلطوا فيها حتى كتكمل. الوغ هنا لا فامي من غير لا جينواز والغاناش اللي كنت قلت لكم غنصايب دي بتي بسكوي اللي عندي فيهم هنايا ديجا كنت درت معكم لا ريسيت في لاشين يعني من الفيديوهات الاولين ديالي. عندي هنا 375 غرام ديال الدقيق معها 150 غرام ديال السكر كلاصي و100 غرام ديال الزبده وشويه الملح والنكهه ديال الفاني. هادو غادي نجمعهم مزيان غنبسبسهم وغادي ندير عليهم 50 غرام ديال البيض اللي هي تقريبا بيضه. غير هو كيف ما قلت لكم وكما شرحت لكم في الفيديو ديال لا بات سابلي ما كندلكوهاش حيتنا كنجمعوها مزيان وكنحطوها في الثلاجه حتى الوقت اللي كنبغيو نستعملوها وكتخدموا بها عادي بلا ما ديروا ميكا لتحت وميكا الفوق وداكشي كامل. سيتو هادشي اللي كاين. ها هي لا بات سابلي ديالي كما كتشوفوا. هيا صافي غادي نغطيها ببابي سولوفان على ما ارتاحت شويه في الثلاجه وغادي نجبدها باش نخدمها. ما دلكوش لاباط صابلي بزاف حيت لاباط اولا اي حاجه فيها الفورس. بالنسبه لهاد لي بات اللي كيكونوا صابلي بحال لاباط صابلي لاباط سكري لاباط بريزي هاد لي بات هادو ما كيبغيوش يدلكوا. علاش؟ حيت اي حاجه فيها الفورس دلكتيها كيخرج من داك الفورس كيخرج منه الجلوتين وهذاك الجلوتين عباره على ماء. يعني هاد الماء هذا الا خرج لينا من لاباط صابلي ديالنا غادي يبقى فيها ومنين غادي نديروها في الفران هذاك السخونيه غتشرب ليا داك الماء اللي خرج من الفورس اللي هو الجلوتين غادي يشربوا سكيلفي. الا درنا الدواره قد هكا راه غتولي قد هكا. داكشي الناس بزاف كيصغر ليهم صابلي ديالهم وما كيعرفوش علاش راه غير حيت كيدلكوه. نورمالمون كنبقاو نخدموا غير بحال هكا ونفرطوا عاوتاني ونخدموا نجمعوا بحال هكا صافي حتى كتجمع لينا لا بات صابلي ديالنا بلا ما ندلكوها. دابا غنديروا بوز غادي نتغداو عاد باش نكملوا. المهم درنا كسكسو نهار السبت. يا بسم الله
لما دوكا عشا كسكس معنا. الوغ فوالا لا فامي، ما قدرتش نصور لكم كلشي حيت فريمون عييت ديال بصح. الوغ فوالا ها هما لي بسكويت، درت فيهم الكلاصاج، الفريز، شوكولا فوغي. شوفوا كيفاش جا هادشي وردوا ليا الخبار. فوالا فوالا غادي نجمعهم كاملين كيف ما درت لهاديك. اي فوالا لا فامي، يلا ساليت قدرت انني نكمل هاد لي كادو اللي غادي نعطيو للناس. الوغ هادوك الفرشيات البيضين غادي نعطيوهم وحده لخديجه، اي زوج الاخرين الناس اللي غنتلاقاوهم في الزنقه، والاخرين لي بتي كادو حتى هما. المهم اللي زهروا غيجيو فيه الاولين. توت فاصون حنا غادي نكونوا مع الناس، غنهضروا مع الناس اللي قبل انه يصور معنا راه غادي ياخذ ان بتي كادو. اي فوالا اي فوالا درنا هاد لو بتي تيكي. الوغ لا فامي دابا انا كنتسنى غير دريسي يجي باش نخرجوا ان شاء الله. فوالا يلا لبست حوايجي كنتسناه يجي ان شاء الله. صافي غنجمعوا هادشي وغنمشيو للبلاصه فين درت مع خديجه.
ايوا وديك الساعه غنصوروا لكم بيان سور كلشي، ولكن غتشوفوا هذا الشيء في الفيديو الجاي ان شاء الله. كنتمنى هاد لا فيديو تكون عجباتكم. حاولت نبارطاجي معكم لي بريباراسيون اللي درت. اي فوالا، نتمنى تكون ايامكم كلها محبه. ما تنساوش زر الجرس باش يوصلكم ديما لي نوتيفيكاسيون ديال لي فيديو ديالي. خليو لي لي كومونتير، خليو لي لي جيم، كنموت عليكم. باي باي.